واحد المشكل كيوقع لك دائما، ما كيتشدش لك l'appareil، دائما عندك واحد التصفيره في الموتور كتسمعها. عندنا هاد جوج ديال les créditeurs او صبابط، كل واحد كيفاش لهم، هادو les bagues ديالهم بجوج، وهذه l'embragage. لاحظوا معايا الاخوان ونقول لكم السبب والمسببات اللي كتجعل هذا المشكل يوقع. شوفوا معايا هاد l'embragage، لاحظوا معايا الاخوان، هاد l'embragage ولا عندها واحد الحرف هنايا، وغنقول لكم السبب. قبل ما نوريكم السبب تبعوا معايا الاخوان. كتشوفوا معايا هاد les créditeurs او هاد الصبابط، كل واحد كيفاش كيحب يسمعوا. هنا كتشوفوا معايا الاخوان انه ولا واحد الانفراج هنا، ولا واحد الواد دايز هنا، واحد الساقيه دايزه هنا. هاد المشكلة الاخوان فين كاين؟ ملي كتمشي عند شي معلم كتقول له خويا ضبط لي les soupapes، régler لي الصوبابات، اش كيدير لك هو؟ كيزير، ما كيخليش واحد المقياس اللي هو 0.05 ولا اكثر ولا شي. تقدر تخلي les soupapes شوية مرخيين وما تخافش.